بسم الله الرحمن الرحيم. السلام. النهارده بقى معانا ايه؟ هنعمل بقى محشي النهارده. كده قشرت شويه بصل كده حلوين، اغسلهم بقى. طبعا انا معايا دوبك بس كده 2 كيلو طماطم. احنا زي ما انتم متعودين معايا المحشي لازم تكتروا البصل بتاعه. كده خلاص غسلته. حله بقى على النار وحط بقى فيها شويه زيت كده حلوين، وقفي بقى ايه خلاط البصل بتاعك على ما توضبي الطماطم يكون البصل ايه احمر وياك كده. كده خلاص البصل خلص اهو. ثواني بقى احط له بس كده ايه معلقه ملح عشان ما انساش اهي، وشويه سكر علشان ايه نص معلقه سكر كده عشان احنا عارفين بتعادل نسبه الحموضه. يلا بقى ندير على الطماطم انا غسلاها بقى اهي موضباها. هقف بقى كده ايه اخرطها رخره وافرمها في الخلاط واصفيها على ما البصله اللي معايا ايه تكون احمرت. في ثواني كده كل حاجه جنبك، واحط حبه ميه دلوقتي على النار اسلق الكرنبايه بتاعتي. خلصت بقى كده خلاص، فاضل الحبه دولت واجي ايه اقعد اصفيها بقى. اصفيها بقى رخره. خلاص صفيناها بقى كده. نسلق بقى الكرنبايه على ما الطماطم بقى تستوي بتاعنا الصلصه تستوي. نغسل اعلق بقى الكرنبايه تتسلق واغسل الرز واوضب بقى حواليها. كده خلاص بقى الطماطم صفيتها وغسلت الشفشق بتاعه والحاجات اللي عملت فيها عشان تبقى كده ايه اول باول كده مشطبه اللي وراه. انا بقى عامله البصله بقى بتاعي كده ايه تخلص تحمير. خلاص هي خلاص كده قربت اهي على التحمير، بس انا بحب يعني ايه اديها لون زياده شويه كده. هقف بقى كده ايه بردك انقي شويه الرز بتوعي. انقي الرز بقى بالمره كده بردك. هو الرز يعني بصراحه المره دي طلع نضيف كده ما فيش اي حاجه. لازم كده تنقي الرز عشان لو في اي حاجه بردك يبقى نضيف كده وياكي بردك. لازم ننزل بقى بالطماطم بتاعنا. انا طبعا حاطه الميه عشان اسلق الكرنبايه بردك. كده ايه اغسل كده شويه الرز بردك ايه بالمره. يلا بقى هنا كده ايه معايا الكرنبايه بتاعتي بقى هي اللي هسلقها. الميه حالا تغلي كده معايا الكرنبايه بقى اللي هتتسلق. عايزه اقول لك ان الميه بتاعت الكرنب بتاع سلق الكرنب كده تحط لها شويه ملح، معلقتين ملح كده، وتحط لها شويه كمون. اهم حاجه شويه الكمون اللي بتحطوهم في ميه السليق بتاع الكرنب. بصي بقى كنت عايزه اقول لك بقى ان انا كان هي معايا بقى ايه ده ورق السلق. ده ورق السلق اهوت.
جايباه بقى كده برضو علشان ايه احشيه بقى. هنعمل بقى محشي كرنب وورق سلق بقى. وعندي بدنجان كده متفرز في الفريزر، هطلعه برضو بس قرب محشي كده. شايفه ده ورق السلق اهو. الورق ده بقى عشان ما يتهرش منك وتعرفي تحشيه، تحطيه بقى. انا هحطه كده في طبق دلوقتي، ويا دوبك الميه ايه تدفى بس كده، واروح قلبها عليه وشايلها منه على طول علشان الورقه ما تتهرش منه. عشان الورقه دي ساعه ما بتنزل في الميه السخنه بتتهري على طول. ابص كده بقى معايا يا قمريه انتوا وهي بقى كده. حطيت الميه هيت عليه في حاجه تانية علشان بس ما يتهرش مني، وهقلب كده وارجع اشيل. شوفي يا دوبك بس كده اهو، واشيله بقى ان شاء الله كده. ايه تلاقي الورقه حلوه بقى معاكي وتعرفي تحشيه وما يتهدرش منك ايه كتير. وكده دي كانت اول حاجه كده خلصت معايا اهيت. ورق السلق والرز اتغسل، فاضل بقى الكرنب ونرجع تاني. هنا بقى كنت عايزه اقول لك ان انا كده خلاص الرز خلص والورق السلق والكرنب، والصلصه بتاعتي بقى على النار كده. خلاص بقى ايه شطبت بقى، يا دوبك بقى ايه اجيب بقى الخضره بتاعي واحشي. كنت عايزه بقى اقول لك ان انا عملت ده كل ده بقى بالليل، اخش انام بقى والصبح اقوم اروح السوق ونحشي سوا مع بعض. عايزه بقى اقول لكم ان انا هنا بقى كنت كده ايه سوقت بقى وجبت الخضره بتاعي وغسلتها وقطعتها بقى وضبطها اهيت. هنزل بقى بها. عايزه بقى اقول لك برده معلقه الكمون الساده ديت بتخلي المحشي كده ايه في حته تانية كده. معلقه ساده كده من الكمون وشويه بقى من الفلفل، علشان ما كنتش حطيت وانا بسوي التقليه بتاعي غير هما شويه الملح. وزي ما انت عارفه حبه السكر اللي بحطهم على البصله علشان الحموضه وكده. هقلب بقى كله كده ايه في بعضه. بص بقى اما الحله بقى معايا اهي. الحله ديت بقى ايه هحشي فيها البدنجان اللي معايا مش كتير. هات السكينه يا صباح. هحشي فيها بقى ايه اللي هرص كده في الارضيه بتاعتها كده ايه البصله ديت، افرشها يعني كده ايه. معايا برضو كده جزريه كده ايه هحشيلكم ان شاء الله المره الجايه ان شاء الله كده باذن الله. هبقى هنعمل محشي جزر. فرشت بقى كده الارضيه بتاعت الحله ديت اهي. ده هعمل فيها البدنجان، والحله التانيه ديت هعمل فيها الكرنب. احط لها برضو كده ايه بصلتين. بدعكم برضو كده بشويه فلفل برضو. ظبطي كده حاجتك تلاقي الحاجه طالعه معاكي حلوه كده ايه وريحتها جميله كده والكل يشكرك عليها. اصل انت بتعملي بقى فلما عملتي فتتعبي شويه او كده. السلق بقى السلق ده اللي هخليه بقى للاخر علشان ايه هو بيبقى متعب شويه. هركنه بقى كده للاخر. هرتب بقى ايه هنا بقى كده قبل ما ابدا بقى المحشي وكده. هنزل بقى بالبطايه اللي معايا ديت. لما تغلي بقى كده ايه وتستوي يكون المحشي معانا اتعمل، عشان نزودها بقى ايه بشوربه البط الجميله ديت. وهقول لك بقى لو البط بيبقى سمين معاكي والشوربه بتاعته سمينه هتعملي ايه في الشوربه بتاعته عشان ما تبقاش سمينه معاكي، ولو استعملتيها ما تتعبش حد. يلا بقى انا اول حاجه كده هعبيها معايا البدنجان، علشان انا بصراحه يا جماعه بغيب في محشي السلق قوي. لو بياخد معايا كده وقت. هعمل بس كده البدنجان ده الاول اعبيه. حطوا لايك بقى واشتراك في القناه عشان يبقى احلى لايك ومليون لايك. هعبي بقى كده البدنجان كله الاول بقى، وبعدين بقى الكرنب والسلق ده بقى خليه اخر حاجه كده معايا. بصي مفيش حاجه بتاخد وقت كده وانت قاعده كده. اذكري الله كده وصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. هتلاقي يومك كده عدى على طول وحاجتك كده ايه لما انت كنت مجهزه لها. انا بصراحه والله جهزت لها كده زي ما انتوا شفتوا كده. كنت بالليل جهزت كل الحاجات ديت
قمت بقى كده ايه برضو على ما بتقومي برضو توضبي الفطار وتخلصي اللي وراكي. احنا عارفين ان النهار قصير، بتكون الوقت عدى طبعا، فتقعدي بقى ايه تكون حاجتك جاهزه كده، تقعدي بقى تحشي كده على طول. كده خلاص بقى، شايفه الحله اهي خلاص خلصت معانا اهي، ما عادش بقى الا كده ايه صبعين بسيطه اهمت. يلا بدأت بقى كده في الكرنب، خلاص خلصت الباذنجان اهو، بدأت بقى في الكرنب احشيه بقى كده برضو اخلصه وارجع لكم تاني. خلاص كده اهوت. عايزه تعملي بقى شويه محشي كده حلوين زي اللي احنا عاملينهم كده، يلا خشي معانا على وصفاتنا. احنا بنعمل وصفات سهله وبسيطه. معانا محشي بدنجان، معانا محشي كرنب، معانا دوت ورق سل اهو، ده ورق السل عشان اللي ما يعرفوش. معانا سلق بقى وبدنجان وكرنب. يلا خشي على وصفاتنا. مطبخ نيفين أرز، قناتنا على اليوتيوب. يلا بقينا في نص الحله اهوت، خلاص قربت كده على ان نخلصها. شايفه في ثواني كده، مفيش حاجه بتاخد وقت والله معاكي. تعالي بقى بصي كده اقولك الشوربه هي، عارفه السمين اللي بيبقى فيها دوت، انا هشيله كده كلته اهو، هاخده بقى كله. شايفه السمين اهو، هشيله كده كله عشان ده ايه ما يتعبش بقى وكده، وتبقى الشوربه سمينه عليك وتتعبك، او تغرفيه كده ويترمي. ناخد بقى كل السمين اللي حوالين البطايه الحلوه بتاعتي ديت اللي طلع منها كده اهو، هشيله كله. السمين ده بصي لو اتحط كده في المحشي هيكتملك حله المحشي كده من النص، ومش هيخليها تستوي وياك. انا بقى بشيله وهقولك على طريقه حلوه هنعمل بيه ايه بعد كده. هنا كده خلاص تقريبا كده ايه شلته اهو، خلاص كده. كده شويه السمين بقى اللي معايا كلهم هم شلتهم. ده بقى هسيبيه كده لحد ما يبرد ودخليه التلاجة، وبعدين هقولك تعملي بيه ايه تاني. يلا بقى كده خلاص ايه، خلصت بقى المحشي اللي بدنجان والكرنب. قمت بقى كده ايه بقى هعلق عليهم على بقى ايه، ما اقعد احشي اللهم صل على النبي. ازوده كده، وزي ما انت عارفه بنسيب ايه سطر كده علشان اعمل الحله تغلي كده وتاخد راحتها. وبعد كده ايه لو عايزه منك مغرفه ولا 2 تاني قومي زوديها كده، عشان ايه البصل بقى ولا الطماطم اللي بتبقى في الشوربه بتاعتنا. يلا بقى كده خلاص زودتهم، والمحشي اهو زي سايبه سطرات زي ما انا قايله لك، علشان ايه يعرف يغلي كده براحته وياخد راحته معاكي وما يبقاش معجن. ولو احتاج بعد كده تحط له مغرفه او 2. نكمل بقى ايه، نقعد بقى نحشي ورق السلق. يلا بقى كده علقت على المحشي بتاعي، فاضل بقى ايه ورق السلق اهوت. اقعد بقى احشي كده ايه عشان لو اتاخرت بعد الغدا يبقى كده معايا البدنجان والكرنب جاهزين، وورق السلق بقى ايه اعلق عليه في الاخر. حاولي بس كده ايه تقفليه من الجناب. وبيلوت بس شويه كده ايه بالراحه بقى كده وانت قاعده تتسلي. خلاص بقى كده حله السلق ايه بقى اخرى خلصت. هروح بقى كده بقى على النار بقى علشان اعلق عليها. وده المحشي اهوت. هنا بقى كنت عايزه اقول لكم ان انا كده خلاص خلصت اهوت. ادي المحشي بتاع البدنجان والورق العنب. معلش
السلق ودوت الكرنب اهوت. وخلاص كده خلصت وشطبت المواعين بتاعي والحوض وكل حاجه خلاص خلصت معايا اهيت ونضفتها. على ما المحشي اهوت بيتردد كنت شطبت المواعين شطبت كل حاجه. اما بقى بالنسبه لشويه الشوربه اللي انا شلتهم قدامكم دلوقتي، بصي هي كده بتربي وش اهي، شايفه هتعمل عازل دلوقتي. انا لسه هحطها في التلاجة لحد الوش ده ما يجمد اكتر. وبستعملها كده ايه في الطبيخ، بتقلي بقى منها في الطبيخ بتاعك في البسله واي حاجه بتطبخوها، الفاصوليا البسله اي حاجه بتقللها بتاخدي منها، بحيث يعني ايه بنحاول يعني نوفر في السمنه اللي احنا بنشتريها من بره، ودي طبعا صحيه وحلوه اهي مش معمول فيها اي حاجه خالص ومضمونه اهيت. هتحطها بقى في التلاجة. الطبق دي هتجمد شويه عن كده بتشيليها انت بقى في علبه وتاخديها بقى ايه تستعمليها كده تقلي منها اهيت. انا ممكن اشيلها بس انا هسيبها تجمد اكتر. بتشيلها بقى عامله ايه بتبقى متلجه كده وبتبقى حلوه وياكي. واتمنى بقى لو وصلتوا معايا لحد هنا يا ريت بقى لايك واشتراك في القناه. اشتراكات اي حد بيدخل عندي جديد في القناه بينورني وبتشرفوني جدا جدا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.